قدحا على الأرض أم قدحا على الحجر؟ قدحا على الأرض أم قدحا على الحجر؟ هذه نواصيك مثوى الخير والظفر، تختال حمحمة الأيام مجفلة في مهجتي، وتحن السمر للسمر. تلبية لبعض الجمهور أقرأ قصيدة الشاعر الفخر التي تتكلم عن رهين قيود الروم يلهو بك الغدر، ولا فدية ترجى ولا صولة بكر. خلعت على الأوجاع ناشئة الدجى، وأجهشت بالأشعار فانتشر العطر. وقد علمت حمدان أنك سيفها، وفارسها المغوار والشاعر الفخر. سددت عيون الشمس حتى تغيبت، فقامتك الفرعاء من دونها ستر. وأفردت في زنزانة لا مؤازرا، ومن أين تأتيك المواساة والأزر؟ ولم تقف الجدران بينك والرؤى، نديماك فيها كبرياؤك والشعر. ولم تقف الجدران بينك والرؤى، نديماك فيها كبرياؤك والشعر. ومن كل فج ترقب الفجر طالعا، وعن نظرات القدس قد حجب الفجر. ودجلة ترنو للفرات كئيبة، قد اقتسما حزنا وماؤهما مر. وتلك مياه النيل ساموا مذاقها، فلم ينجو لا بحر لدينا ولا نهر. وتلك مياه النيل ساموا مذاقها، فلم ينجو لا بحر لدينا ولا نهر. أبا الفخر، لا أسر شربت به النوى، ولكن أسر الحلم فينا هو الأسر.